صباح الخير حبايبي الغاليين ومتتبعيني الوفيين اللي دايما راكم تدعموا في قناتي وتشتركوا عندي. ان شاء الله كل واحد يشوف اطباقي يشترك عندي وهكذا تزهوني وتطلعوا لي قناتي. كما راكم تشوفوا انا اليوم درت طبق تقليدي، درت البركوكس او العيش كما يقولوا له في الشرق، او المحمصه. كما راكم تشوفوا طيبت مرقه حمراء، درت فيها البصل والطماطيش والثوم، ودرت فيها زروديه مقطعه، ودرت فيها شوية هريسه باش يجي حار، والملح و les épices اللي تحبوا. المهم انا درت الفلفل الاحمر، و toujours انا ندير الكركم، نحب الكركم، وندير زنجبيل، وديري les épices اللي تحبيهم، كل واحد وعلى الذوق تاعو، مع الملح. ودرت المحمصه ودرت مع هذا الفول مدشش اليابس. ان شاء الله يعجبكم شاني طيبت ودعموني، وجمعه مباركة على الجميع وبصحتكم.